جديد هذا الماك دو ويكاند مازلنا معكم حتى كشي نص نهار تعرفوا الوقيته هذين تعرفوا على ماركه جديده واليوم باش نحكيو على كوان دارتيست في الاتelier IFM l'atelier. عسلامة هجر عبد اللهي مرحبا بك. عسلامة خولة مرحبا بالمستمعين الكل. شنو أحوالك؟ الحمد لله عايشة انت. Très bien. Alors هجر باش نحكيو على beaucoup de تعمل برشا كرياسيون دونك تعمل لي ساك تعمل لي بيجو تعمل لي كوفري تعمل برشا حاجات لي اكسسوار وديكو حسب ما بديت نفهم هكا شويه نتعرفوا عليك شويه لو باركور نتاعك. بي الباركور نتاعي ان فيت قريت في ليسي بيلوت دي زار دونك بعد 9 اني نتاعي بعد عملت بعد ما خديت الباك عملت ليكول دي بوزار نتاع تونس عملت غاديكا ليسانس فوندامونتال دي زار بلاستيك انا قريت سيراميك سكولتور غرافور دونك انا تو توشي في الليسانس بعد عملت ماستر دو ريشيرش على بلاستيك عملت ديزاين برودوي وبعد قعدت اشاك فوا كل فورماسيون هكا نزيد نقرا حاجه اللي تنجم تزيدني الدومين نتاعي كاو اخترت لي ساك تو بور لو مومون باش بديت انت باهي بور انا من الاول خاطر عملت اتولي لويش سميت انا داير الماركه نتاعي كوان دارتيست على خاطر جو في لي زاباجور جو في لو باكاجينغ بيرسوناليزي جو في لي ساك لي بوشيت الكورون ديادام بوكي دونك من بعد الحقيقه انا نلقى روحي نعمل كل شيء دونك قلت لازمني نشد حاجه واحده قلت يلا نبدا باللي ساك بي خاطر ديما هكا فما مشكل في لي ساك ديما لوبسيسيون تاع المراه هكا مع لبسه تحب ساك اللي يمشي مع حوايجها وتبارك الله عندك لو شوا جبت لنا بوكو دو ساك يعطيك الصحه فريمون دللتنا نبداو نحكيو شنو اللي اكثر لي ساك خرجوا لك ولا اول ساك خدمت عليه تتفكرش انا بديت باللي فورم ريكتانغولير بي ولا قماش انا هو بديت بالدان فلور دان هذا بي puisque j'ai lancé la collection de l'hiver donc لازمني حاجه اللي تمشي donc انت لانسيتها توا الكوليكسيون donc c'est هذا اي لانسيا في جانفي بي داكورد donc فورم كاري هكا يعني en fait الساك في قالب ولا ماشي كيفاش تسمى فوالا روبوست à base de carton rigide فوالا دونك يتحل كم كاين صندوق صغيرون في هكا اسيمتري على جنب فلور دان فلور شبه فلور كوتلي شويه وفما محليهم دو بزاف مش نسميهم des accessoires هما ميكانيزم فوالا دونك بالشين اش فما اكبر في ستيل هذا فما اكبر ان فيت انا في لي ساك لويش هكا ركزت عليهم خاطر فما يتنجم الكليونت هي تعمل حاجات اللي بروبورسيون تحب عليهم فما شكون تقول لك لي انا طويله قصيره ماشيش معايا ساك كبير ساك صغير دونك هي تنجم تختار لي ديمونسيون تحب عليهم عملت كونسيبت زاد ساك مامون ايفي تنجم وحده هي وبنتها كيف زاد كيف لي كولور ريت فما في البلو مارين زاد اكزاكتومون خاطر شا انا لانسبيراسيون تاعي من لي ساك نمشي قلت اول حاجه نشوف في لي فيتمون نشوف لي نوفيل كوليكسيون اللي يخرجوا باش يبدا ساك يمشي ان باراليل مع الكوليكسيون بالحق السنه الكولور تاع لي كولور تاع خارجين دايوغ هما ديما توندونس سنه توندونس بي فما هذا ان اوتر موديل بي الموديل هذاك ما نجمش نجيب كل شيء مع الغوب نتاعو داكور تعمل دي روب زيد لا انا ان شاء الله جو لونس ما بروبر مارك دو فيتمون اما فما شكون تلبس لبسه وما تلقاش الساك اللي تحب عليه دونك تنجم كليونت مو رامين لو تيسيو نتاعها ولا نعملها الساك نتاعها دونك هذاك عنده الغوب نتاعو باهي فهمتك دونك هذايا دو ماتيير فما هذايا الكروكو والاخر فوالا لان ريي اكزاكتومون بلان اي مارون ولا بيج بالبلان كاسي ومارون المحليها زاد يدو سي عايشك هكا هذيك ماتيير انوكسيدابل ما تبدلش اللون نتاعها دوغي فوالا ولا الشين زاد والشين سيربون توندونس نتاع كوليكسيون فينو جويده 2021 وديما كلهم عندهم بليز موا هذوما عندهم قالب يعني كما قلت انت كلهم بالقالب هما خاطر فما دي ماتيير بروميير كل وحده فما باغ اكزومبل فما هذيك ماتيير ما تنجمش تكون بليابل الغابه نتاعها كي نشوفها من فوق ايغو قد باغ كونطخ الاخرين فيهم بليابل كيما هذيك لو تيسو كاشمير نوار اي بلان هذيك بليابل هذيك ماتيير اخرى اكزاكتومون دونك هذا كاشمير كيما قلت غري اي نوار هذيك كومبوزيسيون افيك لي بوتون وفي برشا هكا فوالا فلوس دوري وهذيك نحضرها في كابوت ولا حاجه اكزاكتومون الاو هكايا افيك لي ميم بوتون خاطر كاشمير نتاع شتي هذايا محليهم الكومبوزيسيون تاع لي بوتون على جنب دوري هذايا عندنا كاشمير هذايا
شنو شبه له بلوز مو شويه اكزاكتومون هذيك برودري نتاع اي والقماش ايكوسي خاطر سني خارج الايكوسي برشا وبيت بول شويه على جناب دو اكزاكتومون دو تيكستور خاطر نحب ياسر انا الجو وما نحبش ياسر سيمتريك الحقيقه دونك ديما نحب هكا لي جو يعني جو انتر تيسو انتر ماتيير بروميير وتبدا ماتيير اخرى اي يعني ديزاين زاد كيما قلنا ايكوسي وبيت بول به فما هذا زاده كيف ليكوسي ديما توندونس هذوكم هكا دي بوطون انا غلفتهم دونك افيك لو ميم تيسو دونك انا ديما نحب الحاجه اللي تبدا اسورتي مع القماش نتاعها يعني ما نمشيش نشري حاجه اخرى دونك افيك لو ميم تيسو هو جو كري دي بتي بيجو اللي نزين بيهم الساك تري بيان به ما احلاها ما يزينوا لي بيجو كيما قلت انت الساك هذا عندنا فير écossais زاده écossais vert ou tartan كيما يسميوه زاده en rouge ou jaune وفيه هكا زوز des abeilles voilà des abeilles les insectes en fait اللي هما tendance زاده في les bijoux donc des insectes على جنب هذايا un autre sac en verre اللي يحبوا الاخضر اش عندي اخر عندي هذا شويه ستيل هندي شويه exactement قلت هكا اون توش à chaque fois هكا ان ستيل ديفيرون باش يبدا يبلي à tout le monde دونك قماش وفيها هذاك سي ان كونسيبت دو باتشورك هو اسامبلاج نتاع ديفيرون تيسيو انت عملتوا الباتشورك ولا هو فيها لا انا عملت الباتشورك ويتخيط كيما باش يبدا تبدا كومبوزيسيون كامله سي جولي محلي عايشك هذايا اللي يحب الريش exactement le glamour la chaîne ou des satins هذيك ساتان ماروكان وفيه من القدام الريش دونك هذايا بور لي سواري فما في الغوز ريت فما في النوار جو بونس فما الالوان تبارك الله فما شوا حتى في التختون زاده فما شوا ريت فما في الاخضر شان اخر فما ليوبار والحيوانات والفازات اللي يحبوهم ليوبار سورتو سني il a fait la tendance هذايا ماشي بالطول لاكس الساك هذايا ريكتانجل وفيه فورور هكا على جنب de la fausse fourrure bien sûr وهذايا en gris وهذايا en marron avec un velours ou le tissu léopard donc وفما الفردة نتاعهم معاهم دونك كاينه في لي ساك حتى في لي شين لي كوليي اللي عملتهم شين دونك كي تبدا واحده هكا اون فام لابسه ساك يبدا الكوليي نتاعها كيف والبراسلي تبدا en harmonie. Voilà, donc هذا الساك je pense هذا نتاعو البراسلي plus ou moins je pense. C'est pas la même couleur, c'est la même couleur اما هذيك des manchettes avec pierre perle نacre وهذوكم اللي دايرين بها دي ستراش سواروفسكي. Très bien, هذا عملتو انت هذيك الفردة جو في لا sous-traitance عند صغيري بخاطر سي طون موديل اكزاكتومون سي طون موديل اما جو سو-traite بور تبدا حاجه مانتيان وتقعد روبوست. يعطيك الصحه. في لي بيجو شنو نلقاو دونك تعمل لي مونشيت باهي عندي لي مونشيت عندي لي كوليي عندي كيما هكا دونك سي دي شين الشين خاطر لا توندونس سني يسر هكا نلقاو لي شين باش معمولين سي كوا هذاك ماتير انوكسيدابل داكور سي با دو كويفر اي تعمل شان اخر دونك تعمل كروشي هذيك شنو هذيك سانتور عملت بها المانشيت وعملت بها يعني سانتور هي نتاع الساك تكون سانتور يعني مع الحوايج باش معموله سي كوا هذيك حلفه داكور حلفه دونك هذايا السانتور اللي هذيك سانتور درت لي كروشي من بعيد داكور منها سانتور ومنها عملت بها مانشيت ومنها تكون هي الشين نتاع الساك. تري بيان دونك نلقاو عندك لي ساك نلقاو عندك لي سانتور لي زاكسيسوار لي بيجو دونك فما لي براسلي فما لي كوليي وفما هذوما لي كورون هذوكم لي كورون لي دياديم للراس دونك اكزاكتومون تتحط على جنب نتصور هذايا ولا ملتيلي ولا هكا تحطها كيما تحب لا كوافور كيفاش باش تكون وكيفاش توحل يعني توحل افيك دي فورش داكور دونك نوار و دي بيرل وهذايا ان اوتر موديل هذايا كيفاش تتحط هذيك اون فيت تعمل مع اسم عليك هذيك تعمل مع التريس هذايا مع الدكتور تدي فوالا طويله اي تعمل مع محليها تجي مع المشطه محليها دي بيرل و دي ستراس دي كريستو دونك محليها دونك هذا تبدا على طول دور يعني تعملها الحجم كيما تحب هي كيما تحب. تري بيان دونك نحكيو على الكوان دارتيست فاصل ونرجعوا معاكم في الماك دو ويكاند.
حسبتكم جديد معنا في لو ماك دو ويكاند نحكيو على لا مارك لو كوان دارتيست مع هاجر عبد اللوي. هاجر اللي تعمل برشا حاجات انسبير من برشا حاجات. دونك فما لي ساك لي موديل الكل، فما لي بيجو، فما لي كورون للشعر للعرايس. دونك لي فليساك ورينيكم لي موديل الكل، تنجموا ترجعوا للفيديو. دونك فما اللي تلبسوا كل يوم، وفما زاده سواري كيما هذا. دونك ها كله دي عدس فوالا عدس ارجنتي. سورتو في السواري ديما عندهم مشكله كان تلقى هكا التوني نتاعها وما تلقاش وساك يهز كل شيء سورتو. هذيك هذه المشكله نتاع لي ديمونسيون نتاع تليفون نتاع تعريف نتاع بيرمي نتاع فلوس مكياج كل شيء. فما هذا زاد الاخضر نتاعو محلي، دونك فلور كالفير نتاع الفلور اللي معروف لو بو فير اكزاكتومون. ساك زاد محلي اسورتي على لبستك. دونك ناويه باش تعمل زاد اون كوليكسيون دو فيتمون. وي ان شاء الله تبدا حاجه تمشي لي مع الساك. انت تحب الكونسيبت اللي تبدا عندك الساك ولبستها اكزاكتومون، خاطر ديما كيما كل مراه تحب حاجه اسورتي وما تقعدش هكا تلوج منها ومنها تلقى ساك وما تلقاش باغ اكزومبل تونيو لو او. وحاجه اخرى زيد عندي كونسيبت انا في الاتولي نتاعي اللي تنجم الكليونت هي تجيب لي التيشو نتاعها. تري بيان، تقرب لي جوست شويه للميكرو. دونك فما الكونسيبت اللي هي تجيب لك القماش وتقول لك نحب ساك اكزاكتومون. فما شكون يبدا عنده قطعه عزيزه عليه قال لك ما يغني القماش، دونك نجم تعمل ريكوبيراسيون نتاعو وتعمل به ساك. مثلا سوريه ما عادش تحبها تولي ساك، تبدا عندك قماش حلو ومسخم وكل. فما هذوما لي بوات مع عملت لنا كوفري محلي اي اف ام راديو اي اف ام. دونك لي في هذوما في لي كوفري شنو نجموا نحطوا؟ انت حطيت لنا شوكولاته ميرسي بوكو. عايشك. دونك شنو نجموا نحطوا فيهم لي كوفري هذوما؟ تنجم تحط دي فلور، سي دو فلور satin de velours satiné pardon. Donc هذوكم دي بوكس دو فلور كيما ينجم يكون بوكس دو شوكولا، والكليون ينجم يعمل حاجه بيرسوناليزي بالاسم ولا عنده هكا اون اوكازيون بور لا سان فالونتين ينجم يكون هذايا كادو باهي. دونك كوفري وتحط فيه اللي تحب كيما قلت دي فلور نوار حيه اي اما ناتوريل ولا ارتيفيسيال. فما شكون يحب يلفو غاردي هكا جوست لو كونسيبت نتاع لي فلور، دونك وقتها يعمل فلور ارتيفيسيال. باهي فاش خممت في النوفيل كوليكسيون؟ شنو بديت تحضر؟ شنو تحب تعمل؟ بديت نحضر في الكوليكسيون نتاع الربيع ونتاع الصيف ان شاء الله اللي هي باش تكون افيك لي جين 50 جين. داكور. دونك سورتو توا لي جين هكا في لي توندونس نتاعهم، دونك قلت نعمل حاجه اللي تمشي هكا كوتيديانمون، خاطر فلور تنجمش تدور بيه مع لبستك هذايا ما فشتي الفلور. فوالا دونك بويسك توا دون تو لي جور نلبسوا لي جين، خممت كوليكسيون افيك لي جين بيان سور مع حاجات غلامور هكا دي برودري الاسم يبدا بيرسوناليزي هكاك حاجات اللي تمشي فريمون مع لي جين. في الصيف تعمل لي كوفان؟ اي في الصيف نعمل لي كوفان مع لي توني دو بلاج نتاعهم، لي كلاكيت لي شابو. دونك كيف لي كلاكيت لي شابو زاد لابسه كامله، يعني لابسه كامله توني كامله. انت تحب ماذا بيك تبدا لابسه كامله. اكزاكتومون، هذا لو كونسيبت اللي قاعده تخدم مع اي على خاطر العبد ديما يلقى حاجه وما يلقاش حاجه اخرى. دونك ياخو عبد. ودايوغ انا لي كليونت يفرحوا يقولوا لنا نلقاو عندك كل شيء، ما نقعدش نمشي نلوج. صحيح سي براتيك سورتو في الصيف يتلقى كل شيء، الشابو والقفه والكشمايو. الكوليكسيون كيف زاد ديما نحب حاجات انا فيما، ما نحبش نشري فريمون حرج ونحطو ديريكتومون. نحب ديما انا الكرياسيون نتاع كيما الباتشورك اللي نتاع قبيله اللي وريناه اكزاكتومون، ولا الموتيف انا نعمل، ولا يعني انا نعمل برودري ونحط ولا على الكوفان باش تبدا حاجه اوريجينال، تبداش حاجه ديجا فيو بارتو. تري بيان. قلتي تعمل لي بونشو زاده؟ لي بونشو بيش دانتيل نورمالمون. لا دانتيل السيف ولا السيف قاعده تحضر للسيف؟ اي فما لا دانتيل، فما لا كريب دو سوا، حاجات اللي فريمون تبدا خاطر فما تلبسهم توني دو بلاج وفما تلبسهم على الجين توا هكا مع الكلاكيت والكل، تلبس الجين تنجم تخرج بيها. تري بيان. السوري اللي لبستها نتاعك سي طون موديل برودي، دونك عصفوره معمول بالعقيق والعدس. دونك هكا كاينه ملي صغيره نحب ديما الحاجه فيها توش نتاعي. دونك حتى دي براسلي قبل نفتق ونعاود كل حاجه دايره بيا يلزمني نعمل ريفورمولاسيون نتاعي. ودايوغ كي مشيت ليكول دي بوزار الكونسيبت هذاك اسمه ديتورنمون. ديتورنمون هو تاخذ حاجه تردها
c'est un concept de l'art moderne. On va utiliser l'objet hors sa fonction naturelle. Par exemple, un beau batrodha هي pied d'abat-jour, voilà. Donc هو source d'inspiration تاعي le concept de détournement. برافو هيج عبد الليوي. دونك نحكيو على كوان دارتيست كيما قلنا فما كل شيء وديما فما دي زيدي حسب ما فهمت. دونك لي ساك حوايج ديكو كوفري بيجو يعني هذاك علاش اسمه كوان دارتيست. كوان دارتيست ما حصرتش روحك تحب هكاك كل مره شنو هي الفكره اللي تجيك. برافو فما برودري فما برشا الوان. حاجه الباهيه سي كو سي حيه كوم مارك اكتيف سور انستغرام et Facebook. Coin d'artiste à la fin E. Ou d'ailleurs, l'atelier il est ouvert à la sous-traitance. Enfin, des marques tunisiennes, ils font la sous-traitance. Les sacs et je fais la sous-traitance. Je fais les sacs et le packaging et les couffins. Donc les marques اللي يسمعوا فينا ولا يحبوا يلانسيو ماركت نجم تعاونهم في السوتريتانس. داكور تو بي. ميرسي بوكو هاجر عبد الليوي. يعطيك الصحة. مرحبا نورتنا. دونك لي زانفورماسيون الكل تلقاوهم على الباج. ميرسي ا توت ليكيب يعطيكم الصحة. انا نعطيكم رونديفو الويكاند الجاي. بون ديبيو دو سيمين ا توت اي ا توس وشيء طيبة ونخليكم مع الاخبار سيغي اف ام. باي باي.